الذين اتقوا بمفازتهم لا يسرون ولا هم يحزنون. ما شاء الله سبحان الله. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ما شاء الله سبحان الله. له مقاليد السماوات والأرض. ما شاء الله. والذين كفروا بآيات أولئك هم الخاسرون. ما شاء الله سبحان الله. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ما شاء الله. والذين كفروا ما شاء الله.
اللهم زد بل الله إن شاء الله بل إن شاء الله بل بارك الله لك في عمرك الله أكبر. بارك الله لك في عمرك ما شاء الله اللهم زد فزد ما شاء الله سبحان الله بارك الله لك صبت الله ما شاء الله بارك الله لك في عمرك اللهم زد ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله سبحان الله سبحان
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم الله سبحان الله ما شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس صدق